دي التاس ده. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد चलो لله यार رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين. ثم السلام really عليكم good أيها topic. الأخوة الكرام ورحمة الله Yes. وبركاته. حوار مع باحث باكستاني يقدم رسالة دكتوراه. هو كان سنيا ثم أصبح شيعيا ثم أصبح قرآنيا ثم لا مذهبيا كما يقول الآن. لديه مجموعة أسئلة حوالي 30 سؤالا سوف نقسمها على 3 حلقات إن شاء الله. كل 10 أسئلة حلقة. وهو الأستاذ شمس الدين حسن شقري. فليتفضل بطرح أسئلتي. تفضل أستاذ شمس الدين. شكرا لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليك السلام. آه ال- اليوم أنا يعني سعيد جدا لأني معك في قناتك، وأنا مع المفكر والباحث الشهير ما شاء الله. وأنا قرأت كتبك كثيرا ومقالاتك العلمية، وأنا أسمع أيضا أسمعك على يوتيوب. فكان يعني فكنت مشتاق لأن أتكلم معك، وأن أعطي لك يعني أسئلة لتجيبني. شكرا لك، أنا أشكرك شكرا جزيلا. أهلا وسهلا بكم، مرحبا. يا شيخنا المكرم، يعني عندي أسئلة كثيرة. بعض الأسئلة تتعلق بالدين نفسه، وبعض الأسئلة تتعلق بالإلحاد، وبعض الأسئلة هي تتعلق ايش تقول يعني المذاهب. بالمذاهب الإسلامية مم. ولكن أنا أبدأ يعني بالأسئلة، 3 أو 4 أسئلة حول الدين نفسه، صح؟ لو نعم، سمحتني. تفضل. نعم. جزاكم الله خير. السؤال الأول هو يعني الإنسان، عند الإنسان هناك يعني للإجابة عن الأسئلة الكبرى الإنسانية، هناك يعني مصادر العلم: الفلسفة يعني العقل، نعم. والثاني العلم الجديد يعني نحن نقول له ساينس، نعم. والثالث هو الدين، صح؟ وال- فأجاب والأسطورة، العقل أنت قلت والأسطورة أيضا. صح، شكرا، والأسطورة أيضا. نعم. مم. فأجاب العقل عن الكثير، وكذلك يعني الساينس أو العلم نحن نجد الأجوبة الكثيرة. فهل هناك أي ضرورة للدين نعم. للبشر؟ لو نعم، فلماذا أو لأي الأسئلة نحن نحتاج إلى الدين؟ شكرا لك. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني الإنسان بفطرته عندما ينظر إلى الكون وإلى نفسه فيفكر أنه من أين جاء وإلى أين يذهب، ومن نعم. خلقه مثلا، ومن خلق هذا الكون. فبفطرته يدرك هناك وجود قوة غيبية وراء هذا الكون، قادرة وعليمة وحكيمة في خلق الإنسان وفي كل شيء وفي الحياة يعني. فيدرك أن هناك إله يعني أو قوة عظمى لا يعرفها جيدا، لا يعرف تفاصيلها لأنها مغيبة عن مشاهدته يعني. والفلسفة أيضا تحاول الإجابة على بعض هذه الأسئلة، كما الفلاسفة اليونان أفلاطون وأفلاطين وأرسطو وغيرهم حاولوا الإجابة وتخيلوا بعض الأشياء، كما تخيل أفلاطين مثلا العقول العشرة، أن هناك إله هو الأول في الكون، وثم خلق العقل الأول ثم العقل الثاني والعقل الثالث والعقول العشرة المعروفة. نعم. وكان يتصور أن هذه الأفلاك أو الكواكب أو الكذا هي العقول العشرة التي تدرجت في الخلق إلى أن خلق الإنسان أو خلقت الأرض هذه. ولكن لا، إجاباتها ليست دقيقة وليست يعني علمية، إنما مجرد تصورات يعني. أما الأسطورة فحتى الشعوب البدائية مثلا كانت تفكر تفكيرات معينة، عندهم تعدد الآلهة مثلا، عندهم يعني يحاولون افتراض صور معينة لما وراء الطبيعة، الميتافيزيقيا صح. يعني. أما الدين فهو الذي يقدم يعني صورة واضحة وصريحة أن الله
كان هو ولم يكن هناك شيء، ثم خلق الكون، ثم خلق الإنسان، ثم يعده بأنه ليس يعني آآ حشرة أو مخلوق ضعيف ثم ينتهي في هذه الدنيا، لأ، هو جاء إلى هذه الدنيا من أجل امتحان معيّن، يمتحن الله الإنسان الجيد والإنسان السيء، فيجازي الإنسان الجيد في الآخرة في الجنة وهناك النار، والإنسان المتدين المؤمن بالله يعرف أنه الله خلقه في هذه الدنيا لفترة معينة. طيب، كيف نعرف أن هذا الكلام صحيح، أن هؤلاء الأنبياء مثلًا فعلًا يتحدثون عن الله تعالى، أو هم أيضًا مجرد يعني تخيلات عندهم، كما يتخيل الفلاسفة أو كما يتخيل مثلًا الأسطوريون أو الناس البدائيون. نعرف ذلك من ميزة الدين والأديان بأن كل نبي كان عنده معجزة، وعن طريق هذه المعجزة نعرف صدق هذا الإنسان، وإلا حتى النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه عندما جاء فكان الناس يسألوه، وهذا مكتوب في القرآن، الله يسجل يعني ردود الفعل ويسجل حوارات المشركين، أنه من قال أنت نبي؟ وحتى الأنبياء السابقين، من قال أنتم أنبياء أو أنتم تتكلمون عن الله، أن تريدون أن تتكبروا علينا، أن تستعلوا علينا، أن يكون لكم مثلا الرئاسة علينا. فالأنبياء كانوا يجيبوهم بالمعاجز، ومعجزة النبي محمد هي القرآن. عندما ندرس القرآن ونعرف أنه هذا كلام مو كلام بشر، إنسان أمي في بلد متخلف لا توجد فيه قراءة ولا كتابة ولا كتب يكتب هذا القرآن، هذا مستحيل. فإذا هذا من وحي من الله تعالى، وهذا طبعا كلام مفصل فيه أنه كيف نعرف أن القرآن معجز، وإعجاز القرآن في أي مجال، مجالات متعددة. الآن العلم، يقولون العلم تقدم في العالم، والعلوم الإدارية أيضا حققت كثيرا مما كان يهدف إليه الدين أو الأديان بصورة عامة. مثلا أقرت العدالة الاجتماعية في بعض البلاد، أقرت النظم، القوانين تعاقب المعتدي، يعني تشابه قوانينها قوانين الأديان وقانون الإسلام بالذات. هل يكفي العلم أنه نحن بالعلم نعرف الإنسان ونعرف ما يحتاج وينتهي الأمر؟ العلم لا يقدم لك يعني الصورة المستقبلية للإنسان، تبقى أنت حائر أنه طيب أنا عرفت نفسي وعرفت الكون، بحثت أشياء كثيرة، فلقت الذرة مثلا، ولكن لا أعرف ما هو مستقبلي وكيف أتعامل مع الناس الآخرين. شوف الدين، أنا أتحدث عن الدين الإسلامي وهو كل الأديان تقريبا مركزة في هذا الدين. الدين يقدم لك رؤية عن المستقبل. الله خلقك في الدنيا من أجل المستقبل، هناك جنة وهناك نار. إذا آمنت بهذا الشيء، هذا ما لا يؤمن به العلم. ما يختلف الدين عن العلم في هذه النقطة. وهذا الإيمان بالآخرة ينعكس على علاقة الإنسان بأخيه الإنسان. يعني شوف الآن المجتمعات المتحضرة العلمية، يعني أمريكا، روح إلى أمريكا، روح إلى أوروبا اللي انتشر العلم فيها وتقدم كثيرا، ومع ذلك فعلاقة الإنسان بأخيه الإنسان علاقة ضعيفة وأنانية. وطبعا هذا الفلاسفة الغربيين يشرحون ذلك ويتحدثون عن ذلك، أن الإنسان أناني. كيف تخرج الإنسان من أنانيته؟ تخرجه بالإيمان وليس بالعلم. هذا يعني فلاسفة، أنا كتبت قبل 40 سنة حول الموضوع في أحد كتبي حول هذا الموضوع. فالدين هو الذي يأمرك بأن تنظر إلى أخيك الإنسان من منظار الله، من منظار الآخرة، من منظار الحساب، أن أنت محاسب ومعاقب إذا اعتديت على أحد. فانتبه، لا تتعدى على حقوق الآخرين، واحترم الآخرين. الناس كلهم مخلوقين لله تعالى. فهذا ما يقدمه الدين،
ولا شوف أنت الحضارة الغربية عموما أبادت حضارات في البشر في أمريكا وفي أفريقيا وفي آسيا، والآن أبرز مثل على ذلك ما يحدث في فلسطين وفي غزة. شعب يباد بصورة كاملة ويجوع ويقتل، ومع ذلك الغرب بصورة عامة ساكت ومؤيد ومساند للمعتدي ولا ينصر هذا الشعب المظلوم. طبعا خرجت مظاهرات في الجامعات الأمريكية وفي الشوارع الأوروبية، ولكنها لم تكن كافية. التيار اليميني الآن صعد أيضا، وهذا مشكلة يعيشها الغرب. التيار النازي مثلا الحزب النازي سابقا، الملك القيصر الألماني يأمر بإبادة شعب ناميبيا في 1904، يقتل كل الرجال وكل النساء ما عدا الفتيات وكل الأطفال، إبادة كاملة. شعب كامل أبيد في ناميبيا. هذا هم تكلموا قبل أيام، قالوا خاطبوا الشعب الألماني: لماذا أنتم يا حكومة ألمانيا تدعمون الكيان الصهيوني ضد الشعب الفلسطيني وأنتم قد فعلتم بنا ما فعلتم؟ فالمشكلة النازية، مشكلة اليمين المتعصب، مشكلة الرأسمالية الجشعة التي لا تفكر إلا في نفسها، الرأسمالي. طبعا هناك شذوذ، هناك ناس يعني يلبون دعوة الفطرة الإنسانية، الضمير، فتشوفهم يتصدقون على الفقراء. أو أنا لا أعمم 100%، ضمير الإنسان يتحرك كما تحرك كثير من هؤلاء الشباب والناس في أوروبا وفي أمريكا وفي كل العالم. فالدين هو الذي ينظم علاقة الإنسان بالإنسان من خلال تنظيم العلاقة مع الله ومعرفة أن الله خالق وهو يراقب ويحاسب ويجازي ويعاقب. فالعلم لا يمكن أن يسد مسد الدين في بناء الإنسان وفي بناء الحضارة صح. نعم، تفضل. ما شاء الله، شكرا، وقد أجبت ما شاء الله. لا، ولكن يا أستاذ، يا شيخنا المكرم، عندي سؤال آخر عن نعم، المناهج. يعني ما هو المنهج العلم، وما هو المنهج العقل، وما هو المنهج للأسطورة، وما هو المنهج للدين لوسيلة إلى إجابة السؤال، أو للوصول إلى الحقيقة. ما هي يعني كيف الفيلسوف والعالم والرجل والنبي أو الصوفي وغير ذلك، هم كيف يصلون إلى النتيجة؟ يعني هذا طبعا هذا أبحاث منهج، يعني دقيقة مناهج، أنا لا أريد. يمكن أن نجيب عليها بسرعة أو باختصارنا في هذا اللقاء. إنما هو بدراسة، يعني عندما ندرس الدين وندرس الفلسفة وندرس العلم ونشوف أي منهج يجيب إجابة كاملة وتامة حتى نعرف الجواب. صح. نعم، يعني سؤال آخر المتعلق بهذا، أنا أريد أن تلقي بعض الضوء على العلاقة بين الدين والعقل والعلم. ما نعم، هي العلاقة بين هذه الثلاثة؟ نعم، يعني حين تعارض الدين والعلم، أو حين تعارض الدين والعقل، فكيف نتعامل مع هذه الثلاث؟ مثلا القرآن يقول أن الله خلق 7 سماوات، أو في 6 أيام وغير ذلك، ولكن العلم الجديد هو لا يسلم هذا. فما هي نعم. العلاقة؟ ولكن هي ماذا تعني السبع في اللغة العربية؟ السبع تدل على الكثرة لا تدل على التحديد، 7 أو صح. 70 أو ما شابه. وما هي السماوات التي يتحدث عنها القرآن؟ هذه يعني لا يوجد تعارض بين هذه المفاهيم. يعني صح. هناك يعني أكوان، هناك يعني هذا مو محدد ما هي السماوات السبع حتى نقول أنها تتعارض مع العلم. وأساسا الدين يدعو إلى العلم، يدعو إلى العقل، يدعو إلى التفكر. آيات كثيرة في القرآن الكريم تدعو إلى التفكر وإلى العلم. فلا يوجد شيء يتعارض طبعا مع العقل. أيضا العقل يعني في كثير من الأمور يعني يجب أن تدرس في جزئياتها وفي ظروفها وفي صح. يعني أحوالها. صح. يعني للفيلسوف عنده وسيلة واحدة، وهو العقل، صح؟ نعم، وهو يسافر، وهو يجيب عن الأسئلة البشرية الكبرى
نعم، بمصدر العقل، صح؟ نعم، وكذلك القرآن يعني هو يركز كثيرا على التفكير وتدبر، ولعلكم تعقلون العقل. نعم، أولئك كالأنعام الذين لا يستعملون عقل، هو شبههم بالأنعام. ولكن صحيح. ما هو الفرق الأساسي بين العقل القرآن والعقل الفلسفي؟ يعني العقل في الفلسفة والعقل في الدين، ما هو الفرق الأساسي؟ هل كلاهما شيء واحد؟ هناك يعني طبعا ترابط. العقل وحده لا يستطيع الإجابة على كل شيء. الدين هو نعم. يكمل العقل. العقل هو صح. ينتج من الفطرة. الله أعطانا العقل ودعانا للتفكير. القرآن يمكن في أشياء غامضة لا يستطيع العقل أن يجيب عليها، أنه خارج صح. حدود معرفته. فهنا تأتي المعرفة الإلهية. كيف نتأكد من المعرفة الإلهية أو الدين؟ بدراسة الدين ومعرفة أنه هذا دين صحيح صادق أم صح. لا حكي مثل واحد فكر وقال كلاما. هذا يحتاج إلى البحث والتحقيق في هذا المجال. صح. شكرا. قبل أن أذهب إلى الأسئلة المذهبية، أنا أريد أن تخبرنا شيئا. يعني أنا أريد عن رحلتك الأكاديمية والفكرية والمذهبية والسياسية، لأن الذين هم يعلمون اللغة العربية هم يعرفون، يعني أنت كتبت أيضا كتاب عن رحلتك الفكرية، صح؟ نعم، ولكن نحن يعني في بيئة الباكستان والهند، نحن معظم الناس هم لا يستطيعون أن يقرأوا كتب العربية. فأنا إن شاء الله سأترجم هذا الانتريو باللغة الأردية. فأنا أريد أن تخبرنا شيئا يعني عن رحلتك نعم، المذهبية أيضا والفكرية والسياسية أيضا. نعم، صحيح. أنا طبعا نشأت في أواسط القرن الثاني الماضي، القرن العشرين. 1953 ولدت، وفي بيئة دينية إسلامية شيعية إمامية اثني عشرية في كربلاء. ولدت في كربلاء ونشأت في مدرسة، حتى الابتدائية كانت مدرسة دينية، مدرسة حفاظ القرآن الكريم. وأيضا بعد هي الابتدائية كانت شبه مدرسة دينية، ثم دخلت في الحوزة العلمية في دراسة اللغة العربية والفقه والأصول والكلام والمنطق وما شابه. وفي نفس الأوقات أنا يعني عندما كبرت قليلا قبل حوالي 20 سنة انتميت لمنظمة سياسية، منظمة دينية كانت في البداية، هي تسمى الحركة المرجعية أو الحركة الرسالية. يعني كان هناك منظمة سرية في العراق عندما يعني في السبعينات أو أواخر الستينات. وهذه لم تكن تحمل برنامجا سياسيا، كانت منظمة دينية. صح. آه، ثم وقع الصدام، يعني عندما جاء حزب البعث إلى السلطة في العراق سنة 68 بدأ يهاجم كل قوة في المجتمع يظن أنها تهدده في المستقبل، رغم أنه لم نكن نهدد النظام ولم نكن حتى سياسيين ولا نعرف بالسياسة شيئا، كنا خارج السياسة. مع ذلك النظام هاجمنا واعتقل مجموعات من عندنا من الشباب عفوا، يعني. عفوا يا شيخ، ولكن كان هناك هنا في هذا الوقت منظمة حزب الدعوة. نعم، حزب الدعوة هو كانت سياسيا، أليس كذلك؟ نعم، حزب الدعوة. يعني أنا أضطر أن أحدثك بشيء خلفية هذه الحركة أو الحزب. عفوا عفوا. الشيعة الاثنى عشرية مم. ولدوا قبل 1000 سنة، أيام الشيخ المفيد والشيخ الطوسي والصدوق والمرتضى وما شابه، ذولا في القرن الرابع الهجري، يعني قبل 1000 سنة ولدوا. ولم يكن هذا المذهب الاثنى عشري له إمام معين، كانوا يقولون هناك إمام غائب، هو نعم. الإمام الثاني عشر محمد بن الحسن العسكري. ولد سنة 255 وأبوه توفى سنة 260، ولم يرى أحد هذا الإمام، قالوا أنه غائب مختفي. نعم. وبعد 100 سنة ولد المذهب الاثنى عشري بناء على أن الأئمة 12 واحد وهذا خاتمهم. نظرية الإمامة كانت مستمرة إلى يوم القيامة. عندما ولدت
في القرن الثاني الهجري تقول الإمامة الحكم يعني والسياسة والخلافة نعم من الله تعالى، والإمام مثل نعم النبي، مثل ما الله يعين الأنبياء يعين الأئمة. هذه هي نظرية الإمامة، ولكنها وصلت إلى طريق مسدود، ووقفت وانتهت يعني تقريبا في هذا الخط الموسوي. الخط الإسماعيلي نهض في تلك الفترة وأقام الدولة الفاطمية في شمال أفريقيا وفي الحجاز والشام، يعني هو أصبح القوة المسيطرة في مقابل هذا التيار. الخط الموسوي صار بعد ذلك 12، يعني قال هناك أئمة 12 واحد، مثل حركة واقفية، مثل واقفية، حركات مم. واقفية سابقة كانت تقول الأئمة 5 أو الأئمة 7 أو الأئمة 12، الحركات الواقفية. فهذا الخط الاثنى عشري كان يقول بحرمة العمل السياسي، نعم بعدم جواز إقامة الدولة في عصر الغيبة، غيبة هذا غيبة. الإمام، ويجب أن ننتظر الإمام الثاني عشر حتى يظهر. هو موجود وحي حتى الآن، ولذلك عندما تأسس حزب الدعوة متأثرا، تأسس في يعني تقريبا سنة 1960، حوالي 1960، فتأثر بحزب الإخوان المسلمين، حركة الإخوان المسلمين، وحزب التحرير، حزبان كان عدد من عناصر وقيادات حزب الدعوة هم أعضاء سابقين في حركة الإخوان أو حركة حزب التحرير. فقالوا نشكل حزبا شيعيا لأنه يعني لأسباب عديدة. فعندما أسسوا هذا الحزب، وكان على رأس الحزب السيد محمد باقر الصدر رحمة الله عليه، قدم مشروع الحزب إلى المراجع في النجف في الستينات، سيد محسن الحكيم والسيد أبو القاسم الخوئي والشيخ مرتضى آل ياسين والشيخ حسين الحلي، هؤلاء كانوا علماء كبار في النجف. قالوا نريد أن نشكل حزبا لكي نؤسس دولة إسلامية. نعم فقال هؤلاء المراجع قالوا لا، ونؤسس الدولة على أساس الشورى. الآن كيف نؤسس الدولة؟ مم. على أساس الشورى أو الديمقراطية يعني. فقال نعم المراجع هذا يخالف فكرنا الشيعي، لأن الشيعة لا يؤمنون بالشورى، ويخالف نظرية الاثني عشر، أنه نحن ننتظر الإمام الثاني عشر حتى يخرج، وهذا لا يجوز أن نقوم بحركة أو نقيم دولة أو نأسس كذا. فالمرجع الأعلى اللي كان ذيك الأيام السيد محسن الحكيم رفض هذه الفكرة، وبالتالي استقال السيد محمد باقر الصدر، وابن الحكيم سيد مهدي الحكيم سيد محمد باقر الحكيم خرجوا من الحزب، والحزب جمد سياسيا. يعني قال لهم اكتفوا فقط بنشر التدين في ذلك المجتمع. في الستينات كانت الغلبة للتيارات القومية واليسارية والشيوعية، الشباب في الجامعات خصوصا يعني كانوا بعيدين عن الدين. فقال لهم أنتم مهمتكم في عصر الغيبة، غيبة الإمام الثاني عشر، نشر التدين. ثم نعم جاءت فكرة بعد ذلك في إيران، فكرة التمهيد على الشريعة طرح في أواخر في السبعينات، يعني أنه نحن نمهد للإمام المهدي، نقيم دولة، نقيم حركة. الإمام الخميني في سنة 69 طرح فكرة ولاية الفقيه، قال نحن الآن العلماء هم نواب الإمام العامون، نواب الإمام المهدي، يعني فرضية هي، يعني افترضها قبل 500 سنة الشيخ علي عبد العالي الكركي في العهد الصفوي. قال أنه العلماء هم الشرعية لهم، الفقهاء الشيعة، الملوك ليس لهم شرعية في الحكم، فيجب مم. أن يأخذوا الشرعية من المرجع. وكان ذيك الأيام الملك الثاني الصفوي طهماسب، اسمه طهماسب، ناس ابن ناس إسماعيل مؤسس الدولة الصفوية، أصدر فرمانا، بيانا يعني قانونا على جميع القوات والولاة وموظفي الدولة الاستماع إلى الشيخ علي عبد العالي الكركي من لبنان. هذا كان جاي، هذا هو المشرف على الدولة، الشرعية منه هو، أنا أسمع كلامه أيضا، يعني هكذا. فالإمام الخميني قال
باعتبار الفقهاء هم نواب الإمام العامون كما كان يعتقد الشيعة حتى ذلك التاريخ، فلي الحق أن أؤسس الدولة الإسلامية. كتب محاضرات ألقاها وصدرت في كتاب الحكومة الإسلامية سنة 1969، وحزب الدعوة كان نائم. منظمة العمل أو الحركة الرسالية أيضا ما كان عندها مشروع للدولة، ما كانت حركة سياسية، كانت حركات دينية فقط. ولكن النظام عندما هاجم هذه الحركات واعتقل وأعدم كوادر حزب الدعوة في سنة 74، وأيضا أنا حكمت في تلك الفترة وحكم علي بالإعدام وكنت خارج العراق لاعتقال بعض التلامذة أو بعض الأصدقاء. يعني هكذا كانوا يعدمون الناس، و بمجرد أن واحد ينتمي لحزب أو مجموعة غير سياسية. هذا الذي حدث. ولكن يعني عفوا، أنا أريد أن أتكلم معك بالتفصيل حول الثورة الإسلامية، يعني حول نعم. إيرانية، وبعد ذلك العلاقة بين باقر الصدر ولكن الآن أنا أريد أن أعرف يعني رحلتك المذهبية، يعني كيف نعم. كنت ولدت في بيت شيعة استعشرية ودرست في المدارس، وبعد ذلك يعني تطور الفكر كيف وقع؟ نعم. نعم، هذا سؤال مهم يعني في الحقيقة. لما كنت في العراق في بداية السبعينات ويعني أواخر الستينات، كانت عندنا علاقة مع حركة الإمام الخميني، مع أبنائه وتلامذته، وكان يأتون إلينا، يعني كنا على تنسيق معهم. وعندما حدثت الثورة في إيران بعد 10 سنين، أنا كنت في الخارج في لبنان. ذهبت إلى إيران، طبعا أيدنا هذه الثورة، وذهبت إلى إيران واستلمت الإذاعة العربية. بدأت يعني أدير تحرير تقريبا، ليس الإدارة الإدارية، يعني تحرير الأخبار والمقالات والبرامج في الإذاعة العربية في الجمهورية الإسلامية لمدة عام. أنا كنت يعني أكتب التعليق السياسي اليومي وأعد البرامج مع بعض الأخوة. وكنت يعني باعتبار نحن حركة في العراق، حركة يعني نشطنا سياسيا. عندما حدثت الثورة فقلنا إن شاء الله تحدث ثورة أيضا في العراق، فبدأنا يعني نهيئ أنفسنا لحكم العراق. وقلت ما دام نحن الآن في إيران فلا بد أن أدرس هذه التجربة الإيرانية. فبدأت يعني أراقب ما يحدث وأتأمل في كل ما يحدث من قرارات وما شابه، إلى أن سنة طبعا في إيران حدث بعد الثورة شكلوا الدستور والنظام الجمهوري الإسلامي. وطبعا كما تعرف هناك منصب رئيس جمهورية ومنصب المرشد أو ولي الفقيه ومجلس النواب مجلس الشورى، وفوق مجلس الشورى هناك مجلس المحافظة على الدستور. يعني هذه كانوا هم من قديم، من سنة 1906 عندما سووا دستور 1906 كانوا يخافون أن الديمقراطية تنفلت فيجيبون قوانين غير إسلامية، فكانوا يضعون على مجلس الشورى مجلس محافظة على الدستور وعلى الإسلام، مجموعة من الفقهاء والقانونيين. هذا حدث أيضا في الدستور الإيراني الحالي. ف سنة 88 حدثت مشكلة دستورية في إيران، سنة 1988. والمشكلة كانت أن وزير العمل وشؤون العمال هذا كان يعد قانون للعمال، حقوق العمال مثلا في البلد من أول أيام الجمهورية 8 سنوات، كل سنة يعد قانون العمل، ولكن مجلس المحافظة على الدستور البرلمان يصوت عليه
مجلس المحافظة على الدستور يرفض هذا القانون، يقول هذا قانون ما موجود في الإسلام. يعني الفقه القديم لا يعرف هاي التفاصيل الجديدة، فكان نعم. يرفضوه. إلى أن وزير العمل في سنة 88 بعد انتهاء الحرب وجه رسالة إلى الإمام الخميني، قال له الآن العمال راح يصيرون شيوعيين بعد شوية، بعد قليل، لأنه ما في قانون يحفظ حقوقهم، وهنا الدولة تتدخل لكي تفرض على أصحاب المعامل أن يعطوا حقوق للعمال، مو أن واحد إذا أصيب، إذا واحد مثلا راتب يكون قليل ما يجوز هذا. يعني في قوانين متطورة إنسانيا وعالميا. فالإمام هنا في هذه اللحظة قال لوزير العمل مو مشكلة، اذهب أنت وتجاوز القانون، تجاوز الدستور، أنت اعمل بالقانون اللي عندك في وزارتك. فاحتج مجلس المحافظة على الدستور، مجلس المحافظة على الدستور قالوا هذا كيف تتجاوز الدستور؟ احتجوا على الإمام الخميني. وكان رئيس الجمهورية السيد علي خامنئي أيضا، اللي هو أقسم على حماية الدستور في القانون، في الدستور الإيراني رئيس الجمهورية يقسم على الدستور، تطبيق الدستور، بينما المرشد أو الإمام لا يقسم على الدستور. هذه مفارقة طبعا مهمة جدا. فالإمام ألقى خطابا في ذلك اليوم، خطاب شهير، قال أن عندي ولاية مطلقة، وقال كلمة في خطابه: لو عقد الحاكم يعني اتفاقية شرعية مع الأمة، اتفاقية شرعية مع الأمة، فله الحق أن يلغيها من طرف واحد إذا تبين له بعد ذلك أنها مخالفة للإسلام أو مخالفة لمصلحة البلاد. وبالتالي رأى الإمام الخميني أن هذا الدستور المكتوب في ذيك الأيام في مشكلة، في عقبة، في عدم تشريع القوانين، فتجاوز الدستور. هذه الفقرة دفعتني إلى دراسة نظرية ولاية الفقيه التي كنت أؤمن بها من قبل، من الستينات كنا نؤمن بها في منظمة العمل بالذات، وبقيادة السيد محمد الشيرازي المرجع اللي كان توفي في قبل 20 سنة. كنا نؤمن بولاية الفقيه، ولكن ليس بولاية الفقيه المطلقة. الإمام قال الفقيه له ولاية مطلقة، فقلنا، فأنا حدث عندي يعني توقف وتأمل أنه كيف يكون عنده ولاية مطلقة، من أين جاءت هذه الولاية المطلقة؟ هو الإمام الخميني قال الولاية المطلقة للفقهاء شعبة من ولاية الله، وشعبة من ولاية الرسول، وشعبة من ولاية الإمام. أنا نائب الإمام، فأنا عندي ولاية يعني سماوية أو دينية. فذهبت لسنة كاملة درست الفقه الشيعي فيما يتعلق بولاية الفقيه، سنة كاملة، ودرستها في الحوزة، في حوزة كان عندنا في طهران كنت اسمها حوزة القائم. بعد ذلك حاولت أن أكتب مقدمة تاريخية لنظرية ولاية الفقيه خلال 1000 سنة، من الفقهاء كان يؤمن بولاية الفقيه ومن لم يكن يؤمن، والذين يؤمنون بولاية الفقيه ما كان موقفهم السياسي من الدولة والثورة والحكومة وما شابه وتطبيق القوانين. فأثناء بحثي في التاريخ، في تاريخ الغيبة الكبرى ثم الغيبة الصغرى، النواب الأربعة الذين يعتقد الشيعة الإمامية أنه في الغيبة الصغرى هناك 4 نواب هم كانوا على علاقة خاصة مع الإمام، فدرست تاريخ الغيبة. وفي أثناء الدراسة وجدت العلماء السابقين قبل 1000 سنة مثل السيد المرتضى وبقية العلماء يقولون يعني ما هي الأدلة على وجود الإمام الثاني عشر؟ أدلة روائية، روايات، أحاديث من الأئمة السابقين. نعم. أدلة عقلية، أدلة عقلية كلامية يعني، وأدلة تاريخية. الأدلة العقلية هي الأدلة الأولى. يقولون يجب، إذا كنا نؤمن بنظرية الإمامة، فيجب أن نفترض وجود ولد للإمام العسكري، رغم أنه هو قال ما عندي أولاد أمام المحكمة يعني،
ولم يعرف أحد من أهل بيته وجود ولد له في السر، يقولون بالدليل العقلي نؤمن، وإذا ما آمنا بالدليل العقلي فنظرية الإمامة تنهار وتتلاشى وتنقطع يعني. وأدلة روائية يجيبون أحاديث، أما الأدلة التاريخية فهم يقولون هذه أدلة ضعيفة جدا وغير مسندة وغير معقولة، وأدلة يعني أسطورية. فالدليل العقلي، فهذا دفعني إلى دراسة نظرية الإمامة من جديد، وأنا كنت مؤمن بها وكنت كاتب فيها، وعندي كتاب سنة 73 طبع، اسم الكتاب 10 ناقص 1 يساوي 0. يعني إذا أخذنا الإمامة من الإسلام من الدين فلا يبقى شيء من الدين. هاي النظرية الشيعية القديمة يعني. وكنت سنة 86 ذهبت إلى السودان وأسست حركة شيعية في السودان. يعني كنت أؤمن بنظرية الإمامة وبإمام المهدي، وجود الإمام المهدي، ولكن عندما درست البحث جرني إلى أبحاث عديدة، فوجدت أنه لا أدلة تاريخية، وقلت أن الدليل العقلي دليل غير منطقي وغير صحيح، منهج غير صحيح، لأنه لا يمكن بالعقل نثبت وجود إنسان بالخارج. أما الأدلة الروائية فهي لم تكن موجودة واختلقت فيما بعد، ولذلك وقع شيعة العسكري في حيرة سموه عصر الحيرة، وتفرقوا 14 فرقة لأنه لم تكن توجد أحاديث. والدليل التاريخي هم العلماء يقولون هذا دليل يعني مفبرك وحكي يعني غير ثابت وغير أكيد، ولم يثبت وجوده خلال 1400 سنة 1200 سنة الآن، ما في أثر من عنده يعني في الحياة وفي المجتمع. فهذا دفعني إلى دراسة نظرية الإمامة، ووجدت أن يعني الثقافة الشيعية الإمامية متراكمة، يعني طبقات فوق بعض. الفكر الأصيل لأئمة أهل البيت هو فكر الشورى، أن فكرهم السياسي فكر الإمام علي، الحسن، الحسين، بقية الأئمة يؤمنون بالشورى ولا يؤمنون بنظرية النص الإلهي والحكومة الإلهية والإمامة الإلهية. فكتبت كتابي تطور الفكر السياسي الشيعي من الشورى إلى ولاية إلى الفقيه. ولاية. نعم. وظللت تقريبا 7-8 سنوات أنا أناقش العلماء وأناقش المختصين، وأنه قبل أن أنشر الكتاب، لأنه كتاب يعني يغير كثيرا من الأمور في المجتمع وينعكس علي سلبا، وفي المجتمع قد يكون في مشكلة. لكي أتأكد من ذلك راسلت وكتبت وحاورت عدد من العلماء. ويمكن أنت الكتاب الذي رأيته العام الماضي في قم، شبهات وردود، نعم كتاب السيد سامي البدري، هو أول من بدأ يرد علي. وقبل أن أنشر الكتاب كنت ناشر بعض الصفحات أو بعض الفصول منه في نشرة أصدرتها في لندن سنة 95 بعنوان الشورى، فهو رد على هذه المقالات التي نشرت، وجرى بيني وبينه حوار، وطبعه في 4 كتب أو 4 يعني نشرات بعنوان شبهات وردود علي. والآن مكتب السيستاني اليوم قبل قليل راجعت موقع مركز الدراسات التخصصية في الإمام المهدي، 878 كتابا أصدروا في إثبات محاولة إثبات وجود الإمام الثاني عشر وما يتعلق به. 112 كتاب المكتب السيستاني هو يعني نشرها وألفها وترجمها إلى لغات عديدة، ومئات من الكتب الأخرى التي يكتبها الآخرون وهو ينشرها في الموقع. شكرا. فهل نستطيع أن نقول عنك أنك إمام، يعني هناك 12 شيعة 12 وأنت شيعة يعني لا 11 11؟ لا لا لا, لا 11. 11 ولا 12. أنا لا أؤمن بنظرية الإمامة أساسا الآن. نحن إن شاء الله نتكلم. نعم، أعتقد أن فكر أهل البيت هو الشورى، أي الديمقراطية الآن المتطورة يعني. أنا أؤمن بالديمقراطية الإسلامية ضمن إطار الإسلام، وهذا هو فكر أهل البيت وليس الإمامة. الإمامة فكرة دخيلة
ومنحرفة عن خط أهل البيت، ووقعت في أزمات عديدة، وقعت في أزمات نعم. عديدة، ومنها آخر شيء أن الحسن العسكري توفي ما عنده أولاد، فانهار هذا المذهب الإمامي، هذا الخط خصوصا خط الموسوي مقابل الخط الإسماعيلي، والاثنا عشرية أسسوها في مواجهة المذهب الفاطمي الإسماعيلي، حتى يقولوا هذا الإمام المهدي مم. الذي خرج وأقام الدولة الفاطمية، لا، هذا مو صحيح، في إمام مهدي مختبئ سوف يظهر في المستقبل، وتبناه الدولة العباسية، تبنوا هذا الخط. يا أستاذنا الكريم، هل أنت اكتملت درس الخارج في الحوزة أم لا؟ أنا نعم، استمعت إلى دروس للسيد محمد الشيرازي والشيخ حسين علي منتظري، كنت أواظب على الدروس، ودرست الدراسات العادية يعني السطوح، كملتها، وأيضا قمت بهذا البحث التاريخي لأول مرة، أعتقد ما بحث أحد قبلي يعني بهذه الصورة. هذا نوع من الاجتهاد في التاريخ، ولا يمكن أن واحد يبني عقيدته على أساس يعني تقليد. مع الأسف الشديد عندنا علماء مراجع كبار مثل السيد الخوئي، مثل مراجع الآخرين، يبحثون في الأصول وفي الفقه في الحلال والحرام والصلاة والصوم وما شابه الأمور الفرعية، ولكنهم لا يجتهدون ولا يبحثون، يعني كبرامج لا توجد برامج للبحث والتحقيق والدراسة في الحوزة في هذه المجالات في العقيدة. فترى أن بعضهم يقلد، هو مرجع كبير وأستاذ في علم الأصول وأستاذ في الفقه وفي الحديث، ولكنه لم يبحث موضوع الإمام المهدي وعقيدة الإمامة. وأنا فوجئت عندما حاورت العلماء، فوجئت بأن كثير منهم لم يدرسوا ولم يبحثوا، وقال لي بصراحة، نعم. ومنهم السيد محمد الشيرازي رحمة الله عليه، هو أستاذي رحمة يعني، الله. قال أنا لم أبحث في هذا الموضوع، يعني صح. قرأت بعض الكتب ولكن لم أدرس، لم أبحث بالتفصيل يعني. شكرا لك، جزاكم الله خير. الآن أنا أريد أن يعني أن تخبرنا معرفة ما هو معيار إثبات العقيدة في نعم. المذاهب الإسلامية. وأخبرنا أيضا رأيك، يعني أنت ما تفكر، يعني كيف نأخذ العقائد نعم. الدينية من نعم. القرآن، من النص السري والحديث نعم. ما إن هي شاء الله هذا معياره؟ السؤال يكون السؤال الأخير، لأن الوقت حتى لا نتجاوز الوقت كثيرا، أه؟ حددناه في ربع ساعة. في الحقيقة هو القرآن أساس العلم الديني في الإسلام، أما الحديث فهو حديث ظني وأخبار آحاد. لدينا السنة العملية، هذا متفق عليها بين جميع المسلمين، الحج، الصلاة، الصوم، كذا ما في خلافات، يعني أشياء صح. طفيفة جدا. نعم. إنما الأحاديث التي لا تتعارض مع القرآن نأخذها، الأحاديث المعقولة نأخذها. إذا كان في حديث مثلا في شك في حوله يناقض العلم الأكيد مثلا، أو أحاديث سياسية، تؤلف نظرية سياسية معينة، هذه ندرسها ونتأكد من هل هي صحيحة أو لا. وبالذات الأحاديث الموجودة حول نظرية الإمامة، مثلا حديث الغدير، هل هذا نص صريح بالإمامة أو هو من باب فضل الإمام علي مثلا؟ وكذلك بعض الأحاديث النبوية في هذا المجال. فعمدة العقيدة في القرآن، القرآن هو الذي جمع العقيدة، فيه كل شيء، تبيان كل شيء، ولا يوجد أي شيء من العقائد خارج القرآن. بعض الناس حديث. يصنعون أحاديث، وبالأحاديث يحاولون يعني يحكموها أو يعني يفرضوها على القرآن، هذا غير صحيح. المنهج الصحيح هو الاعتماد على القرآن الكريم في العقيدة. أما في المجالات الأخرى، في الأخلاق أو في بعض الأمور الفقهية، فنعتمد على السنة النبوية المتفق عليها العملية. أما السنة القولية فهي يمكن واحد يبحث فيها، يشوف الرجال ويشوف السند ويشوف المتن حتى يحكم عليه. ولا الحديث المتواترة الأحاديث في المتواترة قليلة العقيدة؟ جدا، لا، في العقيدة لا توجد أحاديث متواترة، فقط في القرآن الكريم. الأحاديث
هذه أحاديث ظنية تصبح قولية، هي أخبار آحاد، ولا توجد أخبار بهذه الصورة إلا في القرآن الكريم. نعم. صح. لو عندك وقت أنا عندي يعني ممكن نأجلها سؤال. لجلسة أخرى يعني إذا. س- الآن يعني نعم. آه، إذا ننتهي عندك يعني سؤال أخير يعني ممكن حتى لا نطيل على الأخوة لا لا المسلمين. لا يا شيخنا المكرم، عندي أسئلة كثيرة وأريد منك أن تؤتيني يعني في الأسبوع يعني ساعة، نعم. لأن نفهم فكرك بطريقة محاورة جيدة، وبعض المسائل التي في المذاهب الإسلامية أنا يعني نعم. نعم إن شاء أريد أن الله. منك. إن شاء الله شكرا. بخدمتك إن شاء الله. شكرا لك، إذا جزاك نكتفي الله بهذا خير. القدر اليوم، وإن شاء الله على أمل اللقاء في الأسبوع القادم. إن شاء الله. شكرا والسلام. لك يا أستاذنا المكرم، يا شيخنا المكرم، نعم. جزاكم الله خير. شكرا جزيلا. Thank you. في أمان الله. يا